واذا كي غادي توالين ازول في اللون تسمر تنوان قلنا نقطون ويسين يقعنان ليتياز نغ ازراغي كتسيدين يتكزال نبنادم قلتونا كي ويسين نهضر في العلاج انعام في العلاج اندا لا تكنولوجي لا تقنيه تجديدين يعني بدلنا كل قريب العلاج يعني قزرايا مي الوقت الحالي ثلا الشلح يعني قليل باش يدير ثلا تقنيه تغيير سهلا العلاج ذينا ننظر لواحد البروفيسور نصر بيراسلا العسلامة ينك بروفيسور بيراسلا الزولة نزيل الزولة الشعب الجزائري الكل يعطيك الصحة مقارن دائما التسغر لاشين نون لاشين تي في ونكون الشرفة مقراني مثل داكي غورنا صحيح بغي اكيد كان باللي بدير الاولينوس يعني التكنولوجي لي ديرنيير تكنولوجي شو قبل نهضر في التقنيه تاعي الجديدين بالك لان وإذا كي غادي تولي اكسنا التقنيه تاعي لان ويض وتنسينا لا اذا واقف دورنا بالهدف النار باش نستفهم وإذا كي غادي تولي اشو كلان عندنا روحا كلش والوقايه داغن لا بريفونسيون من هضر في ازرايا قارنت باللي 80% قزراياكي تصلحون وحسن تصبون وحسن بلا العلاج بلا والو لا الحاله ثندا وإلا قال العلاج يعني صفر العلاج داش ولاش يعني العمليه نهار الحاجه لا الحاله ثندا تلاقى العمليه اش انا غادي نيض يعني الحاله ياكيه C'est une très bonne question et واش parce que لا نعطاسي موضوع تسند تسقسين d'ailleurs دينين اسك تصرحوا باسكو الا كنزر بلي اوني دون اون سوسيتي نتعاش دون اون سوسيتي الجيريان دونك يون يهضر في حمام شيكار يون يهضر في عكوران هذه يروح الحمام فلان فوالا اكزاكتومون دونك كل يوم صالحين سواغمان فوالا دونك لا ريبونس ينو اشو تسيدي اسينير ما زرير باللي ازرواكي يزمر هذا يروح باسكو نكوني التريتمون اسونسيال الا قادني لي دونك سي ان تريتمون ميديكال هذه سو امان اطاس لي زونتي انفلاماتوار يزمر ازورني هذه يصوب دونك السينير تزمر تصوض يا اوكان بروبليم من بعد ما ديلي ازرو مقار لو تريتمون il est clair مون زميره نروح نسو امان نين غمان ويضنين الا غمان كي تفكر السؤال تسكن موضان تساوي النتيجه كيني نكوني نهضر نزوير التذويل تاع الدان نزوير نناد باللي لا كومبوزيسيون شيميك دو كالكول ما باغ اكزومبل سي ان كالكول ايريك سادير الطاس لي بروتيين اي تو وين تزمر هذا تصور دونك سي بو سا نهضر في ان تريتمون ميديكال دو لا ليتياس دونك وين تزمر تصور باغ اكزومبل البيكربونات الفيشي اي تو يزمر هذا ينقص ميم الفوليوم parce que la composition chimique, elle s'y prête. Et بعد ما تروح dans les calculs calciques forts مقارث il ne donne aucun لان même تاوين الدواء سي فرنسا actuellement effectivement نهضر même un produit donc les citrates qui effectivement ça a l'effet sur un petit peu le calcium مي نو من عدا العلاج يعني الحاجه الحاجه اون فاي سي دات تكنيك من هضرت في لاكوليك نيفريتيك اقراح نيغي كواعرن سواطاس هضر ديال كان يتدويل تام زوالو تنيض باللي اسنفك الدواوات باش هذيك السوق راحني مودي كيسار وقراح اش انا نخدم تري بيان دونك دابور الا كنزر الدياغنوستيك نتا on fait ce qu'on appelle un scanner sans échographie d'abord et le couple échographie ASP من بعد نروح scanner sans injection منظر باللي y a un obstacle au passage de سكان راكيلي اوتوماتيك نغب بالك تصفق الدواء وتوالي نكون sur le plan scientifique يلاق mais sur le plan قارن براتيك نتفاعل سكانير بارتو دونك نكون نروحوا قال نخدم ليكوغرافي منظر باللي يا ان بروبليم الا كنسالي ما نفك الدواء مقار سادير لي مورفينيك تو ولاش il faut drainer les urines. Drainer dans le cadre de la fièvre, s'il y a un obstacle. Et drainer en cas d'anurie, c'est-à-dire où il est obligé de s'adapter une sonde. Donc, dans le bloc, une sonde, le malade récupère la fonction rénale. Donc, on règle les problèmes. Ça, c'est le traitement d'urgence. Mais, on n'a pas. On peut pas faire le
On ne fait pas dans le cadre de يسمى نشتاقي باش نسقس اقراح وباش بالك انا انكس يعني بنادم ني الخطوره يعني مثلا انفكسيون ولا حاجه بصح حصروني مازال يسداخل الى قص العلاج ينس لان وإذا كي تروحون الحمام لا شالور قالك باللي الحامو بالك يتكلمي لا دولار كلش ويقيس يعني شكايتين يعني ماشي الحاجه فين زمن نهضر يعني كغير الجميع نكوني امودين مدياس سي اون نوتر رول فوالا en tant que médecin c'est notre rôle de guider le malade اسيني مثل الخطوره في اللاس سي با لا بين اذا راح اغوش يا دروات يلاق اون لوي يلاق نخدم اشو يلاق نكني ثلا بروفيسور بلاصلا وقبل ان نهضر في لي نوفيل تكنولوجي باسكو الصحه الصغيره ولا فين شتاقي يعني على خاطر جالس التقنيه يلعب من دوره مقران يعني حاليا يعني العالم كامل ماشي الدنيا كامل نهضر في الوقايه بغي نهضر في الوقايه ثوره يعني تهضر دي تدويل تم زوالو باسكو بنادم يسعو يغزرا باسكو يسال طاسمان يا هل ترى الا قد يسوى من سواطاس شحال هذا يسوى من سكي ريكوني يعني العالم سي مينيموم 2 لتر بار جور 2 لتر 2 لتر هكا اون إليمين براتيكمون اون إليمين لا ماجوريتي دي فورماسيون دو كالكول بروفيسور بلاصلا كي ديني بنادم كي باش تسوغ 2 لتر سي اون كورفي سلات قرعونين الا قد سوغ مان كونستامون نو وزمين غالا يا ترى يزمر هذا يسوى اي نظام جو نغ البويون نغ الحاجه ويكيغا كيما نخدم لاصون من سمانه في 2 لتر يزمر هذه بيان سور لي ليكيد ما تزرد الليكيد البويون سي ان ليكيد امان سي ان ليكيد لو جو سي ان ليكيد مي يفو با باسكو السكر التلوي السكر peut rentrer dans la formation de calcul. بصح كان يعلم باللي يسوى سوفيزامون يا هل ترى لان كاكي الامور هذا سيبينن باللي داين الى بريسي 2 لتر نتسوي يحسبها لها دابا كاكي تقرعونين وي مي يلاق او موان او مينيموم تاع ان بوتاي دو 1 لتر دمي اقلك دينا او موان تقارن باللي امان تساينس ما الا يعني لي زورين سون كلير يعني كي نقارن بصح وتصفغنا ولا يعني لو مو كيل فو ماشي لونا شبحان خاطي مي ترونسبارون هكا كي نقارن يعني شفاف ما يسمى بنادم يسواطاس هكا كير اكزاكتومون لا كولور لا كولور بومنتاسا باسكو التاسن دي موضان ديني باللي الطبيب سعير لي زورينينو الطاس قصحن اسينير سوا ما هادو غير نورمال فوالا سي كلير سي با تهضر دي تدوير تم زوالتها في الماكله لا بريفونسيون يعني الوقايه الماكله تهضر سيرتو في السكر في لي بروتيين شنو يتش بنادم يمكن يخدم سي سامبل الدنيا تيقول سي سامبل اديني ما تبغي ذاتي لي بيان الا قد تشرب كلش مي دو فاسون اكيليبري ستادير ولاش الحاجه تشرطاس وكسوم نغا تشرطاس لو سكر نغا نو اي ربي يفكاك كلش الا قد تشرب كلش لورغانيزم نغا يحواج كلش مي يحواج اون بوتيت كونتيتي ونهضر دي تدويل تام زوالو في لوطو ميديكاسيون لانه اذا يتساغن يعني دواوي بلا العلم الطبيب لا فيتامين دي اكزاكتومون لا فيتامين دي تفضل لو كالسيوم سي ان فاكتور لا فيتامين دي est un facteur qui provoque l'hypercalcémie et il provoque les calculs. ما تسود عطاس دونك كلش ما تبغي تصود الحاجه الا سو كونترول ميديكال اي افيك دي زاناليز هكا دونك بنادم نقول لك الصحه الصغيره في لوطو ميديكاسيون لا كان دواوات بالك بنادم يزمر الدم ان سيغتان يعني مومون كاكير ولا قال هذه عندي ثيله ساكنين قار اما لي زونتالجي كم لو باراسيتامول بصح لا فيتامين دي لا فيتامين سي ويجي ما يحاول بنادم يعني ديك السن وحدس زمنا نخدم المشكله كي دغاغن وين يعني باش نغلق كان الملف كي لا بريفونسيون انصح صوال اف تيسيت بوامان اكيد 2 لتر بار جور نورمال 3 لتر يعني وين يخدم يحامو يعني غندي يحمل الحال كلش انا حديث ولا بروفيسور بلاصلا ادغاغ ثنداكير ازروغ ثنداكير اش نستخدم تري بيان دابور الى قنزر اندي يوزكا يسموه يعدل وحدس فوالا سوا تغزال سوا غلورتير سوا غلافيسي فوالا دي فوا البلوك ميم او نيفو دو لوريت تغزال نكوني نقارد باللي ميم لورتير سيونتيفيكمون 6 à 7 ملم اون بو اتن زمر نرجو يا سنيني سوا من
سوا ما نطاس يزمر هذا يصوب وحدس دابور وكي مي دي فوا ميم لا فورم دو كالكول لا فورم ينس ما تزرد لا فورم اللي ليس اوبلونغ يزمر هذا يعدي ما يلا ديك ديفورماسيون ويزمر هذا يعدي ثورا غير التقنيه ثقير في جديدين يعني دوسان لي نوفيل تكنولوجي داينو من قال ليوريتيروسكوبي يمير تقنيه غير يعني تجعل يعني العلاج شو كزرايا كيق والقرغره يسهل ذا شو يعني ونخدم راه الشيرورجيا كنتسلي بنادم كنا مزيك يعني الحاجه كلها اكستراوردينير انتبع الواحد لانيماسيون 3 دي تم زواروت بهضرا في ليوريتيروسكوبيه كيق دغا كاين توالي ليوريتيروسكوبي ديون تساويل وقد تساويل نستعمل باش نخدم العمليه ياكي من قال ليوريتيروسكوبي ذا المنظار سي ان اندوسكوب ديك السكران تساويلات افريد اندار يساعد الشيرورجيان يساعد الوسائل ينس وذا ديك سين كاميرا باش ادي والي سداخل ليوريتيروسكوبي ادي عندي عند سعدين وملتسا وذيالي العقل ادي زر أزروني غداغنيغ وبعد أذغاغنيغ أكين تواليغ يفسوس لازر يمين شقيع لازراغيغ على يسفسون يسفسين أذغاغيغ إما يفسي أذغاغيغ نيرس لازر أذي يغال كذا يعني في تسفسي كذا يذغاغن يقسعان بالك الحجم ومقرار سواطاس وثنكس سيوث لابانس نار أين من قار أمباني يعني تقفز ثمشطوح سوا شارد نكس إدغاغ ناقي نعلم باللي اللازراقي يلعب الدور أم قران يمي يتصاوض الأنبوب نار التويو يكتسيلين كرتقزلت ياك المثانة نار فيسي ويزمر أذي يعوض المتسي قزلت بنادم ذيني كجعلن بنادم يعني ويخدم لها لاشكيروجي قلنا نسام قرانت وبنادم يزمر أذي فاغ أزكاونير أذي يروح على الخميس لاباس يعني بداحت المشكل تسمى اختيار كان باللي تلاق لانيسيزي جينيرال التخدير الكامل باش بنادم غادي يخدم العمليه ياكي ذا شو العمليه ياكي تساوي النتيجه يعني العالي سواطاس ويمارس فيك العمليه الشيروجيان الجراح هذه يون التويوس داخله من قال سون دوبل جي بروفيسور بيلاس لا سي اون تكنيك اكستراوردينير يعني داير ندبوي لا ديرنيير تكنولوجي المجال يعني لي ليتياز نار لي كالكول أولا غورك ميرسي صحيت نزيم دونك إلا كنظر باللي لا ليتياز كوم لي كونسير كوم اوتر شوز ساعان لي ميثود نسن ساعان لي ريكومونداسيون ونخدمها راه وحدنا سي دي ريكومونداسيون انترناسيونال ا بارتير دي ريكومونداسيون انترناسيونال كل ازرو يسعى لا تكنيكينس نا اون بو جوملي لي تكنيك دابور ما نهضر اليوريتيروسكوبي اش اللحني قلان وقبل يعني لومبوتومي كنقارن الحاجه نقسنت سواطاس مليح مليح دايوغ على ليترونجي بظن حامي براتيكمون 95% ولا داكي ثمرتنا نخدم تاويل نخدم جوسكا 95% où il n'y a pas de chirurgie voire 98% ولاش لا chirurgie توها Donc, il y a plusieurs méthodes. نهضر في l'urétéroscopie. L'urétéroscopie, parce qu'il y a deux types d'urétéroscopie. L'intestin. Donc, c'est l'urétéroscopie semi-rigide. Donc, c'est un autre matériel, mais c'est باش تصعد كل الماتيريال اليورولوجي باش تخدم لي تكنيك كي il faut au minimum on va dire 10 milliards. باش تصعد توت l'arsenal thérapeutique du calcul. وذا شو بنادم غادي يعلم باللي التقنيه تاعي لان ولان يداكي ثمرتنا خاصو لما بالك بنادم واحد ويزمر ديال الماتيريال بصح يمارا يعني مخاونه كني نقار اطاس لي ميدسان زمنا يعني هذا تسعون الماتيريال لان لي ميدسان خدم لنا الحمد لله يعني الجزائر نخدم مي سي دي تكنيك بودجيتيفورم سيتادير ما تخدم لي تكنيك كي الا قد زرد باللي اطاس يسوردين تروحهم
Mais c'est normal. C'est normal. C'est normal. La santé n'a pas de prix. L'urétéroscopie donc il y a deux types d'urétéroscopie. L'urétéroscopie semi-rigide. ده شو البرانسيب قريب الى المام يعني الهدف نسال انا اللازر يعني اضغط انا عندي تقنيات تسنات لا دوزيام تكنيك يعني تاكي سي اون تكنيك قلال انا زين l'urétéroscopie كي عندي تسكن تكتشيني دون سي l'urétéroscope souple كي باغ يتروحوا حامل تغزال يدور ديالنا سي ديك suivant les recommandations internationales يتروحوا حامي les calculs de 2 cm. هكا انا عديت تقنيه السنات تقنيه كي ثلاو قبل كان دا شو تلعب الدور داغن ام قران يميغ ولا شاش اللح داغن كيف ونظر الواحد لانيماسيون 3 دي يمين نصر ذاك من قال لا ليتوتريبسي اكسترا كوربوريل يعني يو التماشينت يتسكن كذا لي زوند الامواج ومن قال لي زوند دو شوك لي زوند دو شوك كير الوحيد ليكوغرافي الزرن ازرو عند ريغلا يعني تخدم لي روبارينس ومن بعد اديرين لي زون دو شوك كير هذا يرزن لو كالكولني بلا ما نلي بنادمني بلا ما نخدماس اي حاجه يعني يزمر كواسيس هذا يخدم لا لي تريبسي اكسترا كوربوريل وهذيك الشم الخميس تقنيه يقير وتحوج الانستيزي بالك تحوج بريميديكاسيون يعني بنادم يمكن دواوات فقط دا شو ولاش لانستيزي جينيرال ولاش لانستيزي لوكو ريجيونال ونزمرني باللي يدغاغن يكفسون يعني هذا يفسين لا تكنيكا كي ومن قال لا ليتوتريبسي اكسترا كوربوريل تصبن وحسن من بعد يمير ادغا خاص ما الا مقر يزمر اذيوغال يعني دي دغاغن مشطوحن على تصبون وحسن زبلانيني دغاغن باللي ما الا يعني نوقات باش دغاغن اذ بلوكين اكن نقار دغاغن جماعا المجاري البوليه يعني عند 9 ومن تسا غرمدان يزمر بنادم لا طبيب هذا يخدم يون لو تويو من قال لا سوند اون دوبل جي يمثل لعب الدور باش إدغاغ ناقير هذا الدين في لمان وضمان لكن نسنقار بكل سلامة وذواقير إدي سوينا أولا غورك بروفيسور بيلاس ميرسي عزيم دونك لا تكنيك كي تقديم تاع في l'urétéroscopie أيوة l'urétéroscopie تجديد في اللاس دونك لا تكنيك كي سا ايتي كريي سا في لي زاني دا شوي لا تطور ديكس يمين في ماشينين اللي تسكن كي لي زون دو شوك يعني قلنا يعني تري بيرفورمانت يعني الحاجه العاليه بصح نزيم دونك لا ديفيرونس باغ كونتر اي واشو تيل تكنيك ماشي تيل تكنيك داكيغ بكل ويا كان راه اختيارا لا تكنيك باش اذنيني باللي اي موضان دي فوا سيني غنو كشيني لاقاك وكي تيل تكنيك ويظنين الا قاس لوريتيروسكوبي باسكو وكي قريب كيف فهم لوريتيروسكوبي ستيني اي واشو نكوني نهضر لينا في السكانير ما نخدم سكانير دونك نسعى دي زيليمون سكانير لا دونسيتي ما يعدى 1000 سي با لا بين تروح تستخدم لا تكنيك كي اللي شو المعنى سي عدى 1000 دا شو 1000 لا دونسيتي دو كالكول يسمى كل شيء يتباع المكونات بودغاغير يعني يتفورميس داخل يسمى يا ترى يجهدنا ويجهدنا الجهد ينس يلعب الدور ما الا يجهد سواطاس تقنيه كي وتصليحها الا كان عندي بالك الليغوتيروسكوبي اللي تاوي النيقه مزوادو ميلو تجهيد رسواطاس تقنيه كي تصلح اش تاكيد كل ويا كان انا يزرن يعني دا شو قلاقنا شو لاقرا الدغا باش نكمل يعني العلاج انا عندي التقنيه في ثلاثه تاكيد لا تكنيكي قلان يعني وقبل ليغوتيروسكوبي ناد باللي ليغوتيروسكوبي يعني لا ديرنيير تكنولوجي يعني التقنيه لو سوبل سي لا ديرنيير تكنولوجي قلان يعني المجال انتبع الواحد لانيماسيون 3 دي في ثلاثه دايرين من قار لا ان ال بي سي لا نيفروليتوتومي بيركوتاني ثاقير لو شيروجيان هذه عندي غير تقصلت يعني مباشره ديريكتومون قباله سي ونتساويل ومن قار يعني اللوندوسكوب ومن بعد يزمر هذه زر يعني ادغاغ وادغاغ النير هذه سفسي صلازار النار لا نساوي لا داغ النيرين باش هذه سفسي غادغير وثني دي جبد يعني الجهه تقزلت زمرنيني باللي تاويلاكير يتوخدم بالخصوص ما الا ادغاغ مقر سواطاس يمي التقنيات تيمزوله بالك ولعبنا لها الدور ونجحنا لها اكن تنجح لا تكنيكا كي ومن قار
لا NLPC. شنو غادي ينيض بروفيسور بلاسلا؟ Oui, même la technique qui est Nazim, c'est vrai que ça fait longtemps mais la technique qui elle a bénéficié encore de technologie. Le laser. Le laser d'abord parce qu'il a il y a donc la destruction de calcul il y a انا راسي زراس داخل تقزلت بلا ما نفتح بلا ما نخدم لا شيروجي هكا وين شتاقي تساوي له طاسي وموضين على خاطرش ويكتشف هذا السبيطار باش يقيم السمانه انا الحاجه بالك يونواس ام لا ليتوتريبسي كواسي سديفه يعني 24 ساعه parce qu'il y a une anesthésie générale. Une anesthésie générale. C'est une anesthésie générale. Donc la lithotripsie extra-corporelle. La lithotripsie donc هذه سديفه. Mais ça les indications, les contre-indications, donc chaque technique تساوي د الحاجه. باش تاقير يعني فغي غتفهمض يعني واذا كي غادي سوالين على خاطرش ايمالا دياس اكيد ديني طبيب كيسليغ باللي بون يا دي ماشين يخدم لنا كاكي غاشوف يخدم لنا كاكي نهار الحاجه شنو غادي ينيض يعني المجال هكي. سي ميرسي نزيم دونك نكوني ما نهضر في البلاطو تكنيك يخدمن كي سوكيب دي كالكول. نسعى ناد لا ليتوتريسي اكسترا كوربورال سي ماشين تنيتروزون تصعيد لا لوريتيروسكوبي ريجيد لوريتيروسكوبي سوبل تصعيد لا نيفروليتوتومي بيركوتاني ثكي لا ان ال بي سي كي دونك تصعيد لوندوسكوب وتصعيد لاباراي كي فا كاسي وين يتروزو ازروز داخل تصعيد دو تكنيك تصعيد لي بنوماتيك دونك الباليستيك خاطي بروفيسور شوف لا تكنيك كي ماشي ثقي عقليه ذوضه يوموضين يعني باش يفهم الندم اللي الند سكانير ما نهضر في الدونسيتي يا الفوليوم يا الدونسيتي لا دونسيتي دو كالكول ما تعدى 1000 صافي دير الا قراست ماشين تنياتر الا قا تروح لي تكنيك تيضنين سوا اوريتيروسكوبي سوبل سوا ان ال بي سي نيفروليتوتومي بيركوتاني لوريتيروسكوبي سوبل 2 سنتيمتر الى با بلوس يسمى مازرو مقرص سواطاس زعما نخدم لا ان ال بي سي انا نروح على تكنيك ما الا ازرو الا يعني اللي تويونا الحاجه زعما نخدم لوريتيروسكوبي ونهضر لا تكنيك كي ثنقال في تهضر لا خاطي لا ليتوتريبسي تا ماشي تنيغ يكسروزوني دغاغن إلا كويدير كي غيدي تسوالين هكا بروفيسور فاهمين باللي ما إلا دغاغير وإلا يعني لا توبوغرافي نس ما إلا يصوب شويه بالك إلا يغس يجينين لي زون دو شوك كاكيا وإلا وسي لا قرا يعني لا تكنيك كاكيا تينا ما يصوب السوده ما يصوب او نيفو دو لا ريجيون بلفي فوالا حاشا الطبيب يعلمني يعني يزرع الطبيب يزرع اشو لا تكنيك كيل فو بور سو مالاد اي موضيناكي لا قاس تال تكنيك نهضر في لا ان ال بي سي نيفروليتوتومي بيركوتاني نواكي ما نخدم دونك تكنيكمون ذاكي سي دي كالكول مقرف سي لي ليتياز كوراليفورمي نهضر لينا ليتياز وعارف ليتياز انفكسيوز d'accord c'est des calculs coraliformes donc il épouse le rein وين ترصد il y a plusieurs techniques dans la NLPC بروفيسور بلاسلا ثلا كي تفكر من السؤال خاصة نبضر تكاد دويت لنا ثلا لا نويذاك ربما هذه يخدم لي زوبيراسيون كاع ديك الساعه غنير ادغا يزمر هذا يقول يزمر هذا يقول اسكو يا دي ريسيديف يعني يزمر سي بور سا نناد الوقايه الوقايه النادي يخدم لي كونترول لي كونترول امان باغ اكزومبل ليتود فيزيكو-شيميك دو كالكول يسمى يمال كسب دغاغني الا قد يتشكش كاع اللابوراتوار باش نعلم المكونات ينس بروفيسور بلاسلا وانا قالوا كان ما تهضر مني اكيد هضره غير في لي زورجونس يعني الحالات المستعجله على خاطر نصحرصها ولا فاش تاكير ان يقلق بنادم بلا العضيل غادي يروح للوبيتال غادي يروح للسونتر دو سونتي لو بلي بروش نهضر في لا فيفر اسكو الحالات من وين لا فيفر نهضر في لا نوري دونك يسعى دي دولور ما نتساولاش ما يسعى يودك الزلط ما يسعى يودك الزلط بيان سور كنت ما نهضر انوري يلزمر الحال هذه لي انوري sur un seul rein donc calcul sur un seul rein fonctionnel où il n'existe qu'un seul rein c'est-à-dire امورين يسعى يوث ديك الزلط سوا يلول داكن سوا سيتي ان rein يموت تقيمه يوث
le journée elle est bloquée. لا فام انسانت بروفيسور بيلاصلا ثمطوثي قلانس تاديست اتص بويداك يعني اثناء الحمل لكن تساسن لي كونسلطاسيون باسكو الصحانه قراح يتغزل تنسن السبب واش تاكي ذا شوف Ça, en général, c'est des fois le volume du bébé, enfin le poids du bébé. Il peut gêner. Il peut comprimer. Mais c'est supportable. Donc il ne faut rien lui faire. Si c'est insupportable, il faut lui faire monter une sonde. On peut faire monter une sonde ولاش المشكل. أكا غير نبض ثقرات تدويلتنا بروفيسور ناصر بيلاصلا يا هل ترى سعيد أول تقرا دينيا المجالية. ميرسي نزيم باش دينيني باللي إزارة كي لنا طس كتمورنا شو كتمورتنا شو نبغى دنيني نكوني نبغى باللي ديك أموضين يسعى المشكل كي باش ونتروحوا يا باغ اكزومبل لي تاس كورالي فورمي كي الا كنخدم الجراحه بارفوا سا سوفي باش نتصور يعني واش يعني مقريف ما يسعى الحاجه الا قد يس هذه تبع الطبيب. دوزيامون الا غادي يفرط في الحاجه صدير هذه يروح مقارن هذه تشطس الكالسيوم من عكسو من سا سير ريان. تروازيام هذه تبع لا ميديسين بارا دي سو تحشيش تاقي وغادي يضيع الوقت غادي يضيع لو دياغنوستيك يعني تشخيص بوطناكير بالك فوالا كاين باش وحرص راه الغاشيه سيني خدمه شو تبغي روح زير طبيب زار الطبيب من بعد خدمه شو الطبيب ياك ديني روحنا تروحوا يا باسكو ملان ازور مقر خدمه شو تبغي ويتكسر وترزويا قوي هكا ان شاء الله باقي الهدف نكون باش ان شاء الله اموضين ادي حلو وذي اللي يعني الصحة ينس على خاطر شو ولاش أيني قراين إني الصحة نبنادم. أكا غير نبض أثقرا تدويلة النار بروفيسور ناصر بيلاصلا يعطيك الصحة. ميرسي. نصايح غير دفكير يعني غير كونتونا كي ويسيني كاع العلاج نظن معك نولي يدنا تدويلين النظمين يعطيك الصحة تيكلت النظم. كونوا إذا غير ديتوالين أكا غير نبض أثقرا تدويلة النار وقبل نفرغ ونتفكر ليميل تدويل تسمر تنون @untv.dz. Via le Facebook, votre santé sur TV4. À tout fait.